السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جبت لكم اليوم فكرة مشروع ناجح وزيد ماهوش شايع بزاف، يعني راح تكونوا من الأوائل اللي راح تديروه. وهذا المشروع يوالم رمضان بزاف، وحتى سائر الأيام كانوا الناس اللي يطلبوه كيما هاد les boîtes اللي راكم تشوفوا فيهم المشكلين. أنا خدمتهم العام اللي فات وكان عليهم الطلب الحمد لله. وشي أنا زدت فيهم شباح الصفرة وزدت فيهم هذيك الحبة تاع الأناناس. وانتوما كيما أنا نعطيكم الفكرة وانتوما ديروا فيها على حسب الزبون. كيما أنا الزبونة تاعي هذه ما حبتش الزبيب. هنا تشريو des boîtes كيما هكا، أنا لقيت des boîtes صغار فيهم رمضان كريم. درت في ال boîte كيما راكم تشوفوا زوج حبات كيوي، زوج أناناس، وحدة نجمة الأرض، 9 حبات تاع شباح الصفرة، لوز، درت حبات تاع عينة، حبات تاع مشماش، عواد تاع قرفة، وزدت لهم هذيك القريعة الصغيرة اللي فيها ما ورد مقطر. كيما شفتوا مكونات هاد ال box كامل غاليين، في عوض تروح زبونة تشري رطل من كل حاجة راح تلقى ال box تاعها كامل واجد وكل حاجة منها شوي، راح يجيها moins cher وراح تقدر عليه. وكيما نقولوا ما تتعب في شباح الصفارة، ما تكومونديها من جهة الأخرى، الأناناسة ما تكومونديها من جهة أخرى، راح تلقى كلش ساجي. الطبق تاعها راح تطيب وطيبوه وخلاص. هنا دوك نجيو كيفاه راح تحسبوا السعر تاع ال box تاعكم. هنا كل وحدة كيفاه شرات المكونات تاعها، كاينة اللي شرات عينة غالية، كاينة اللي كيما نقولوا الشباح تاعها باللوز، كاينة اللي بالكاوكاو، على حساب طلب الزبونة. انتي تقيمي السلعة تاعك وتدي حقك بما يرضي الله. الحاجة اللي تتوزن هاكي توزنيها وتنقصي وتدي الفايدة تاعك أكيد حتكون قليلة، خاطر ما تعبتيش فيها كيما الفواكه المجففة كي حتشريهم وحتعاوديهم تحطيهم لها وخلاص، حتزيدي فيهم فايدة قليلة. أما شباح الصفرة راح تبيعيها كيما يبيعوا شباح الصفرة بالكيلو، أناناسة كيف كيفهم normalement يحسبوها ب35,000 للحبة. وهكذا. وهذا هو الفيديو تاع اليوم، إن شاء الله نكون فدتكم. كيما قلت لكم اللي حبت تبدا مشروع منا لرمضان هذا مشروع بزاف مليح. توكلي على ربي اختي العزيزة وبداي المشروع تاعك اللي شفتيه كيما نقولوا يوالمك. اللي حبت دير des box برك بالفواكه المجففة تاع طاجين الحلو بلا كيما نقولوا بلا الاناناسة هذيك ولا وشباح الصفرة ثاني تقدر، راح يدخل لها مدخول قليل، mais كيما نقولوا تلعب على la quantité، تحاول تبيع كمية كبيرة. وقبل ما نكملوا الفيديو راح نقول لكم على سعر ال box انا كيف حسبته هذا العام الماضي. حسبته ب145,000 لل box كيما قلت لكم، فيه هاد الحوايج كامل من شباح الصفرة، الاناناسة، ما ورد مقطر، اناناس، قرفة، درت حتى حبات تاع les fraises انا ما قلت لكمش عليهم، ها هماكي الاخر، حبات الاناناس مشيمشه. هنا زبيب ما حبتش الزبونه عليها ما درتوش، نتوما تقدروا تزيدوا الزبيب وطلعوا حسابكم. لا لقيتوا هاد ال prix عاجبكم خليوه، اذا لقيتوا رواحكم شريتوا الحوايج بالغلا زيدوا كيما حبيتوا. واكيد هنا حسب طلب الزبون ينقص ويزيد واش يحب، نتوما تنعتوه من ال box كيما نقولوا هو واش فيه كامل، وهما يزيدوا وينقصوا واش يحبوا. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوش j'aime حبيباتي باش هكذا يطلع الفيديو والناس الكل تستفاد.